السلام عليكم. في الدرس الثاني غادي نشوفوا لا كونفيغوراسيون ديال لي روت ستاتيك ولا روت باغ ديفو. الوغ عندي في هاد لا توبولوجي كما كتلاحظوا ثلاثه ديال لي ريزو لان وبغيتهم في الاخر انهم يكومونيكيو، سيتادير بي سي 1 فاش غادي يصيفط ان باكي ل ار 1، دونك ار 1 خاص يكون عنده معلومات الكافيه باش يصيفط لو باكي ديالو ل ار 2 و ار 2 يصيفطوا ل بي سي 2. دونك و انفيرسومون ار 2 حتى هو خاصو يكون عنده المعلومات الكافيه، خاص تكون عنده اون روت اللي كتقول لي الا بغيتي توصل لو ريزو 172.30.1.0 غادي تخرج لو باكي ديالك من هذا السيريال هذا من هذا الانترفاس. دونك وغادي يوصل لو باكي ل ار 1، ار 1 غادي يبقى يتريتي ليا لو باكي وغادي يلقى بانه عنده الريزو، دونك غادي يصيفطو لللابتوب ولا البي سي. دونك شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا في كل روتور ندخلوا ليه لوت ستاتيك اللي غادي يديونا للريزو اللي بغينا نوصلو، بمعنى ان في ار 1 خاصنا ندخلوا ليه اون روت نتاع هاد لو ريزو نتاع 172.32.0/24، وغادي ندخلوا ليه اون روت نتاع 10.2.2.0/30، و اون روت اللي غادي ديه 172.33.0/24. وخاصنا كذلك ندخلوا لي زانفورماسيون في ار 2 حتى هو نقولوا ليه كاين واحد الريزو 172.30.1.0 ها هو الانترفاس دو سورتي اللي بغيتي توصل لهاد لو ريزو، وكاين واحد لو ريزو هو 172.33.0 ها هو الانترفاس دو سورتي اللي بغيتي توصل لهاد لو ريزو. دونك لا كونفيغوراسيون سامبل كما غتلاحظوا. دونك انيبل conf t. الوغ شنو غادي نديرو؟ دونك اي بي روت وغادي ندخلو لادريس نتاع هاد لو ريزو، دونك 172.30.2.0، دونك 172.30.2.0. وغادي ندخلو لو ماسك نتاع لو سو ريزو اللي هو 255.255.255.252. من بعد غادي تخصنا ندخلو في لا روت يا اما الانترفاس دو سورتي اللي كتكون هي هاد لو سيريال هذا، او لا غادي ندخلو لو ترونسون سويفون اللي كيكون هو الانترفاس اللي كيكون قبال الانترفاس دو سورتي دائما في البوين ا بوين. دونك هي هاد لادريس اي بي، دونك لو ترونسون سويفون كيكون بلادريس اي بي، و الانترفاس دو سورتي اللي كتكون هي سيريال 00 ولا فاست ايثرنت ولا جيجا ايثرنت. الوغ وغادي نديرو هنا سيريال اس او 000. دونك من بعد غندخلو لا روت الثانيه اللي نتاع 10 نتاع لو ريزو 10.2.2.0. دونك اي بي روت 10.2.2.0 و لو ماسك نتاع لو سو ريزو دونك /30 هي 255.255.255.252. من بعد غنديرو الانترفاس دو سورتي هي سيريال 00، دونك اس او 00. من بعد غادي ندخلو لادريس نتاع لو ريزو الثالث اللي هي اي بي روت 172.30.3.0. لو ماسك تاع لو سو ريزو /24 هي 255.255.255.0. من بعد الانترفاس دو سورتي اللي هي سيريال 00، دونك 000 و اونتري. دونك غادي نسوفكارتيو نفس العمليه غادي نديروها في ار 2. دونك غنجيو ل ار 2 او مود كونفيغوراسيون جلوبال، دونك conf t. في ار 2 غادي خصنا ندخلو دو روت، دونك الاولى اللي هي لا روت تاع هاد لو ريزو، دونك 172.30.1.0. دونك اي بي روت 172.30.1.0. لو ماسك /24 255.255.255.0. و الانترفاس دو سورتي هي هاد الانترفاس اللي هي سيريال 00. دونك نشوفو لي زانترفاس، دونك هذا سيريال 00 وهذا سيريال 001. دونك اس او 000. من بعد غادي نجيو باش ندخلو اون روت اللي غادي تصيفطنا لو سو ريزو 172.33.0. دونك غادي تكون ميم كوموند، غير غادي نجيو لهاد لو سو ريزو هنا غادي نديرو 3
وفي الانترفاس دو سورتي غادي نديرو سيريال 001 وغادي نسوفكارتيه. دونك دبل في ار وغادي نجيو ل R3. دونك في R3 غادي يخصونا دائما 3 ديال لي روت اللي غادي تديونا لو ريزو الاول اللي هو 172.32.0/24 و لو ريزو الثاني هو 10.1.1.0/30 و لو سو ريزو الثالث اللي هو 172.30.1.0/24. الوغ شنو غنديرو enable conft دونك IP route غادي نسبقو هاد لو سو ريزو. دونك 172.30.2.0 le masque /24 255.255.255.255.0. l'interface de sortie est serial 001 serial 001 اللي هي الانترفاس هادي وغادي نكليكيو على اونطري. من بعد غندخلو لا روت الثانيه. دونك اي بي روت دونك 10.1.1.0 255 255 255 252. interface de sortie دائما هي serial 001 دونك اس او 001. من بعد غادي ندخلو لا روت الثالثه. دونك غادي نبدلو غير هذا بلاصتو نديرو 1 وغادي نسوفكاردي. دونك غادي نديرو ان شو راني كونفيغ. دونك دو شو ران باش نشوفو لي روت ستاتيك اللي دخلنا. دونك ها هما لي روت ستاتيك اللي عاد دخلنا. دونك كيبانو في شو ران. الوغ غنجربو لا كونيكتيفيتي دابا. دونك غادي نجيو نجربو البينغ. غادي نبينغو من لاب 2 لاب 3. دونك من لاب 2 لاب 3 successful. دونك دايز البينغ. الوغ غادي نجيو الا بغينا ندخلو اون روت باغ ديفو. دونك غادي ندخلو اون روت باغ ديفو في R1. دونك لا كوموند هي اي بي روت و غادي ندخلو لا روت باغ ديفو اللي هي 0 0 0 0. لو ماسك نتاع لا روت باغ ديفو هو 0 0 0 وغادي نخرجوها من الانترفاس دو سورتي سيريال 00. دونك سيريال 000 وغادي نسوفكاردي. دونك نجربو البينغ من البوست 1. دونك البينغ ليا لابتوب 2. دونك غادي ناخذ لادريس نتاع لاب 2 وغادي نجي لاب 1 وغادي ندير بينغ وغادي نشوف بان لا كونيكتيفيتي بين لي بوست ديجا. دونك sent 4 او reçu 4 او perdu 0. دونك لا كونيكتيفيتي ديجا. دونك نتمنى ان لا كونفيغوراسيون ديال لي روت ستاتيك ولا روت بار ديفو انكم تستافدوا منها. السلام عليكم.